أمي، أي كلمة حب ووفاء أقولها لك، وأي ابتسامة عرفان وجميل، وأي رسالة شوق وإخلاص أهديها لك في عيدك أمي. هي كلمة خرجت مني وحركت رياح المشاعر في داخلي، وهزت نبض الإحساس في قلبي، وهيجت بحار المحبة في كياني. أمي التي أسر من جروح الأخلاء لأتسامى بحنين عطفها. أمي التي أسر من غربتي لأستأنس بقربها. أمي التي أسر من زحمة الحياة لأسكن في ظلال موقفها. أمي التي أنوار قلعتها ترسل عبقها سرورا إلى نفسي ودفئا إلى فؤادي وخفة في حركتي وقوة في ذهابي وإيابي. أمي التي من عرش أمومتها تقبل الحياة علي مسخرة ذليلة. أمي التي أرتحل في دروب الحياة وقنارها على بساط دعائها وحسيس نسجها وجسور جمالها. أمي، لولاك لما وجدت متنفسا في آخر النفق الضيق، ولولاك لما أثمرت جهودي المستمرة. أمي التي أهرب من نفسي من ضعفي لألجأ إليك لتعطيني جرعة من عطفك أجدد فيها ربيع عمري الذي مضى. أهرب إليك كلما شعرت بالخوف والرهبة لتمنحيني الأمان والإطمئنان، فأنت الشمس التي تنزل الدفء إلى جذور حياتي. أرجو من الله ألا تغيبي عن سمائي، لأنك العطاء الذي لا ينضب، وربيع عمر أطلب من الباري ألا ينتهي، لأنك الأمل الذي يخبئ العطر الذي يعطر أجواءنا، ولأنك الزهرة التي لا تذبل، والحب الذي لا يموت، ونفس الحياة الذي لا يهدأ. تسهرين كالقمر إن أصابنا مكروه نوع الله في ليالي الألم. سأظل أحبك وحدك أنت يا عطرا نفوح شذا، ويا عبيرا يسمو في علاه، ويا زهرا تشتم رائحته الأبناء، وأريج يتلألأ في وجوه الآباء. أمي، يرعاك ربي ويطيل لي بعمرك يا أجمل أم في هذه الدنيا. ابنك عالم المندلي.